تفارقنا لطيف. محبة ماشي بالسيف، دخلت داري ودار نضيف، عمري قلت لك لطيف. انتيا عجلة زوينة، انتيا شبه الفلة، انتيا كلك كلك على دخلت عليكم بالأفراح إن شاء الله والمناسبة السعيدة للعام الجديد 2026 والعرايس تاع هذا العام. اليوم رانا في فاليرو وهران، ومحلنا اليوم متميز جدا للعرائس من 69 ولاية، محل نسيم للعرايس. كما راكم تشوفوه هنا راني في فاليرو، هاك تشوفوها ولا هذه طريق الترام و l'arrêt نتاع الترام المقراني. بالنسبة اللي ما يسكنوش هنايا في وهران ويجوا لوهران باش يشروا العرايس نتاعنا نتاع الجزائر كافة. هنايا شوفوا راني في فاليرو كما راكم تشوفوا، هنا راني في l'arrêt قلت لكم تاع الترام مقراني في فاليرو. ها هو المحل نتاعنا، كي يقاري بك الترام en face ليك، ها هو المحل نتاع نسيم، راه باين عنده الواجهة كبيرة كما راكم تشوفوا. ها هو المحل نتاعنا، وها هو ال plaque نتاعه وكل شيء ومواقع التواصل كل شيء راه دايرة هنايا. تدخلوا غير بال code QR وتدخلوا لمواقع التواصل نتاعه تاع الانستغرام والتيك توك والفيسبوك. ها ولا شوفوا محلات نسيم haute couture et prêt-à-porter والقش نتاع العرايس كيما راكم تشوفوا هنايا، البلوزة الوهرانيه والكراكو والبلوزه المنسوج. محل متنوع فيه كل شيء وكاع اللي تسحقها العروسة، والاسعار مناسبة بزاف البنات. كي سقسيت الاسعار عجبوني بزاف. يلا هنايا البنات ندخلوا للمحل نشوفوا واش كاين، نسقسي على الاسعار. ها ولا اللوغو نتاعه البنات عند الباب، فيسبوك والتيك توك والانستغرام. دوك ندير لكم ال code QR باش تدخلوا direct. هنا دخلت كيما راكم تشوفوا البنات، سقسيت على بعض الاسعار، سقسيت على كيفاش يخدموا وديروا التوصيل ولا ما يديروش، كلشي سقسيت عليه. المهم كاع المواقع التواصل تاعهم راني حطيتهم لكم، اللي بغات تسقسي ولا تدخل les pages تشوف تاني كاع les vidéos اللي راهم حاطينهم. ها هما les codes نتاع التيك توك ونتاع الفيسبوك، code QR، حطي التليفون تاعك تدخلي نيشان لل page تاعه. ها ولا تاع التيك توك وها ولا تاع الفيسبوك تاني، راه دايرهم عند الباب، ماشي عند الباب، صدي في الزداج تاع الباب. والانستغرام ها هو. يلا البنات ندخلوا بسم الله. شوفوا المحل شباب بزاف بزاف البنات. هنا اولا سقسيت الكراكويات، كاين تاع الجيبه وكاين تاع السروال، وكل وحده كل نوع والسعر نتاعه. سقسيت البلوزة الوهرانيه كيف كيف، شوفوا كيش مخدومة، مخدومة بال bonnet في الصدر وكيما تبغي، sur commande تاني يخدموا لك sur commande. انا كيما كنتو تشوفوني ندور لكم الحانوت باش تشوفوا مليح شا كاين شا ما كاينش. الصراحة هو كلشي راه حاطاه في التيك توك، بصح معليش كاين جمهور تاع اليوتيوب وكاين جمهور تاع التيك توك، حنا رانا نتبعو في الجمهور تاع اليوتيوب. ها هما البلوزة الوهرانيه، راني درت لكم مقتطفات في الاخر في الفيديو باش تشوفوا كيفاش تتلبس وكيفاش تجي. دوك البنات نروحو نشوفوا البلوزة الوهرانيه شحال دير، بلوزة المنسوج شحال دير. نبدو هنايا قبل نوريكم الحانوت شتا فيه شتا ما فيهش و les modèles اللي فيه، باش نعطيكم فكرة عامة وشامله على الحانوت، وتشوفوا تاني les mannequins لابسين البلوزة الوهرانيه ولابسين الكراكو. نروحوا قبل نشوفوا الاسعار تاع الكراكو ونشوفوا شحال والانواع تاع الكراكو. هنايا راه عندنا الكراكو تاع الجيبه وتاع سروال الشقة، وعندنا الكراكو تاني grande taille. الكراكو من 3800 حتى 8800، كاين تاع la jupe وكاين تاع السروال الشقة. هنايا راكم تشوفوا البنات الكراكو تاني grande taille كيما راكم تشوفوه، ها هو كاين هذا الكراكو، ما على باليش ما سقسيتش شحال le prix، بصح راه كاين، وكان يبان لك normalement تخدموا sur commande. كاين تاع la jupe وكاين تاع السروال شقه كيما راكم تشوفوا البنات. même chose مع البلوزة الوهرانيه من 3800 حتى 8800. المحل متواجد في وهران. وعليها عليها لو ما نبرا ما نبرا ويا طلبة وغير شقيتو على دوية. وعليها عليها لو ما نبرا ما نبرا وعليها عليها لو ما نبرا ما نبرا ويا طلبة وغير شقيتو على دوية. كيما شفتوا les modèles البنات لابسينهم les mannequins، ها هما كاع les modèles صورتهم معكم. هنا نروحوا للمنسوج، نشوفوا تاني بلوزة تاع المنسوج، الانواع والاشكال تاني، الحر وال demi حر وشحال les prix تاعها. تبعوا معايا البنات، ها هو الفيديو لابسه تاع المانكان، تبعوا معايا ومن بعد نشوف. عندنا هنا les coupons، ها هو تخيري الكتان اللي يعجبك، même المنسوج عندنا الحر وال demi حر. تبعوا معايا البنات شوفوا les prix. المنسوج البنات من 2,500,000 حتى 5,800,000، كاين الحر وكاين demi حر. Même les coupons ها هما يبيعوا ويخدموا sur commande. Même chose مع المنسوج كما راكم تشوفوه ها هو. هنا البنات نكونوا كملنا الفيديو، وكنت وريتكم من محل من اروع المحلات المتواجدة في وهران. ولاية كي تجي ما تبقاش كاع دوري لا منا لا منا، لا تضلي دوري في مدينة جديدة، لا تضلي، روحي لهذا المحل، ها هو فيه كل شيء، كاع الانواع اللي راكي باغيتها، والاسعار ثاني قلت لكم الاسعار شابين بزاف، سمعتوا بودنيكم شا كاين اسعار. وهذا هو بنات المحل، ان شاء الله تكونوا استفدتوا وتزوروه. العرايسنا تاع 2026 تكونوا استمتعتوا. نخليكم تشوفوا هاد les modèles مع بعض، واللي عجبها الفيديو ما تنساش باش ديري داك ال j'aime، اللي ماهاش مشتركة اشترك وتفعل الجرس باش يلحقكم الجديد. كاين فيديوهات مازال البنات، والى اللقاء ومع السلامة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلوات الله والسلام من عند الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلوات الله والسلام. وانا عملت اللي بحبه يا ويلي يا ناري، وانا شارك سكرته قصاد عيني يا بضل ليلي ونهاري. وانا عملت اللي بحبه يا ويلي يا ناري، وانا شارك سكرته قصاد عيني يا بضل ليلي ونهاري. قلبي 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 انتي خير منهم، يا دوري خير منهم، تلبسي خير منهم، عمري خير منهم، عمري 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 والله بخدمة عيش على. لا معايا لا معايا. وانا عملت اللي بحبه يا ويلي يا ناري، وانا شارك سكرته قصاد عيني يا بضل ليلي ونهاري. وانا عملت اللي بحبه يا ويلي يا ناري، وانا شارك سكرته قصاد عيني يا بضل ليلي ونهاري. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلوات الله والسلام من عند الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلوات الله والسلام من عند. يا لالا على رسول الله صلوا عليه، صلوا يا لالا على حبيب الله صلوا.